عمال البلدية والمتشلهبين والنظرة الدونية، هاي شغلة المثالية الزايدة والشلهوبيات والتعاطف بالمواقع وتركها بالواقع، هاي تيهوها. سؤال: الشغل بيه عيب والإنسان قيمته بعمله؟ جواب: لا، لأن أغلب الأنبياء كانت عندهم مهن بسيطة يعتاشون منها. أهم شيء الأخلاق والرزق الحلال وعيش كريم. بنتك تنطيها العامل البلدية، انتي تتزوجين عامل بلدية؟ جواب: ها والله ما أدري. إذا العمل مو عيب والأنبياء عندهم مهن بسيطة، ليش ما تدرون؟ ليش تزوج بنتك أو تتزوجين شخص أمواله حرام وأخلاقه زفيت، وبعدين تقولون والله المجتمع خراب، راح جيل.